السلام البنات. بغيت نجاوبكم، واخا كنجاوبكم في الكومونتيرات. بزاف ديال البنات كيبقاو يسولوني على هاد العلك واش دار شي حاجة. ما دار حتى شي حاجة، هذا غير كذبه، ما دار حتى شي حاجة البنات، ما كيحيدش هذاك الشيء كامل بلا ما تاخذوه تزرفوا كيف تزرفتوا. تصوروا السيدة اللي خديته من عندها ملي صيفط لها وقلت لها اختي انت شنو قلتي لي، راه عندي كلشي ديالي بيني وبينها في الواتساب، قالت بلوكاتني، قلت لها قلتي لي غادي يحيد وغادي يحيد وغادي يحيد، ما دار حتى شي حاجة. كديري الوجه كيولي يتلصق، كينشف، كتغسليه صافي كتحيديه، ما تيبقى حتى شي مفعول حتى شي حاجة، غير الكذوبه البنات صافي. هذا البنات غتصايبوه لروسكم ياكو وغتبان لكم النتيجة بوحدكم صافي. انا غنعطيه لكم دابا وغنعطيكم حتى الوصفة اللي غتستعملوها معاه وغيجيكم زوين في وجهكم. وانا عندي واحد البوماده زوينة راني متبعها لوجهي، ملي غتعطيني النتيجة غنشارك معكم حتى هي. المهم البنات هذا اصلا ناش مكون من لبان الدكر ياك والعلك الصحراوي. اي اخت كنأكد عليه راه ما كيدير والو للوجه، انا كنأكد راه ما تيدير حتى شي حاجة للوجه. دوك الخطوط وداك الشيء اللي كيقول كيحيد وما كيحيد والو، كديريه لوجهك المرة الاولى كيبقى وجهك كيتلصق، من بعد ما تتغسلي تيرجع وجهك عادي، ما كاينش شي فرق. المهم كنأكد عليه راه ما تيدير حتى شي حاجة. صافي هذا ساليت منه. هذا هو غتجيبي اختي اللبان الذكر، غتنقعيه هكا في الماء وغتمشي عند اي عطار حداك غتقول ليه عطاك 5 دراهم ديال العلك الصحراوي، كاين عند اي واحد موجود. غتاخديه وغديريه، غتخلي هذا تيطلق، ديري هذا هو الاول واحد اليومين تيتنقع في الماء، وغتاخدي داك الماء ديالو وغتخويه على داك الماء، غتخويه على هذاك العلك الصحراوي. هذاك العلك الصحراوي ملي غيتنقع حتى هوايا غادي يولي معلك نفس الشكل ديال هذا، نفسه بالضبط، غير هذا غتصايبيه على يدك وغتعرفي شنو مصايب. ولا ما فهمتونيش البنات غير خليو لي commentaire وغادي نوريكم الطريقة كيفاش يعني نحضرها معاكم. المهم انا دابا غير بغيت نجاوب البنات حيت بزاف د الكومونتيرات واخا تنجاوب والو، ما كلشي البنات كيكتبوا لي واش داير لك اش داير لك، راه ما دار ليا والو. المهم غتجيبي اختي اللبان الذكر عند اي عطار حتى هوايا او دوك المعشبات، غادي تمشي لعندهم غتاخدي من هذا كيدير 300 ريال الصنيديقه، وغادي تجيبيها تنقعيها في الماء. انا خديت جوج ودرتهم في القرعة ديال ال confiture كبيرة. صافي غديريه في الماء وغتجيبي العلك الصحراوي من عند اي عطار وغتاخدي هذا الماء ديالو وغتخويه عليه حتى يتغطى داك العلك. من بعد غديريه في الليل الصباح غتلقيه داب ولا معلك ولا بحال الشكل ديال العسل، غتحركيه بحال مكا يولي يجيك بحال العسل. انت غادي تشوفي الا كان باقي خاطر بزاف بغيتي ديريه غير هكاك ديريه، راه كيعطي نضاره زوينة للوجه. بغيتي تزيدي تفعلي النضارة وتفعلي النتيجة اللي انت باغا، غترخيه واحد شوية، طلقيه شوية بهذا المني تتجريه شوية، وغادي اختي تولي تخلطيه مع الحمص والنشا. النشا راكم معروفة ديال الذرة، والحمص مطحون، وغادا اختي تشديهم تخلطيهم بالماء ديال هاد العلك هذا اللي غنصايبو، هاد اللبان الذكر والماء ديال والعلك، فهمتوني يا البنات؟ والعلك انا كنزرب باش ما يعمرش ليا التليفون وما نسجلش لكم داكشي اللي انا باغا. صافي البنات، وغادي تحطوه في واحد القريعه، انا رانا دايرة في الثلاجة، ديروه في قريعه وتبقاو ديروا كل نهار في الليل لوجهكم. ملي ديريه اختي وتغسلي وجهك ديريه نص ساعة ساعة صافي وغسلي وجهك، المهم maximum نص ساعة. من بعدها ديري هاد ال denture هذا حتى هو كيسولوني عليه البنات ومازال كيتسولوني البنات. هذا واخا ديريه اختي في المطبخ، واخا اختي ديريه وطيبي به، ما تخافي حتى حاجة. غير في الصباح ملي تغسلي تفيقي وتغسلي وجهك من هذه اللي كنديرو في الليل، هذه كنديروها في الليل هي السيروم ديالها. المهم السيروم ديالها ما عرفت فين توضر ليا هنايا. المهم ملي ديري هذه في الصباح ملي تغسلي وجهك باي صابونه عندك، غتنوضي غديري هذا لوجهك صافي، تخرجي به للشمس، ديري l'écran بطبيعة الحال في الدار ديري وكوني هانيه، ما تخافي لا من عافية ديال الدار لا من حتى شي حاجة. هادشي اللي كاين البنات، كنأكد ليكم هذا التخربيقه، هذا ما منه حتى شي حاجة، غير الكذوب. الله يسمح ليهم كيبغيو يتخلصوا اشهارات، ولكن راهم عارفين روسهم هادشي راه غير الكذوب. راه كيمشيو يديروا عملية تجميل البنات، كونوا متاكدين كيديروا عملية تجميل تيقول لك شوفي بشرتي راه هذا هو السبب، راه تيضحكوا علينا، عارفين حنا مساكن ما عندناش وعلى قد الحال تيبقاو يضحكوا علينا. المهم البنات ها هي الطريقة انا وريتها لكم، صايبوه على يديكم وكيطلع لكم رخيص بزاف، حتى كاع لا ما نجحاتش معاك الوصفة في حاله ما، المهم ما كتكونيش ضريتي من ناحية فلوسك وما يبقى حتى شي وحده تقاول بك ولا تضحك عليك. وزيدون هادشي اللي قلت لكم ها هو كاين في الجوا ديالو، انا نوريه لكم. ها انتوا البنات، ها هو اللبان الذكر، شو. شو والعلك الصحراوي، كاع داكشي كله راه مكتوب هنايا، هنا مكتوب. اللهم تصايبيها اختي على يدك ولا يبقاو يضحكوا علينا ويديو لينا فلوسنا. هادشي اللي كاين هنا. كنكون جاوبتكم البنات، بسلام عليكم، وان شاء الله غنحط لكم فيديو. غير قولوا لي اش من فيديوهات بغيتو نهضر عليهم ونهضر لكم عليهم. عندي حتى واحد الزيت تا هو داير ضجه في الفيسبوك، وانا déjà جربته وانا غنوريه لكم. ها هو البنات، هذا لا بغيتوني تا هو نهضر عليه ونعطيكم الصراحة والحقيقة ديالو، خليوا لي في الكومنتيرات وان شاء الله نجاوبكم عليه.